مرحبا بولي ما، شو شو، إن شاء الله مسكلم مرحات بن. بخيرات سر قناة عائلة منيرة. هاروني هورو بدي ما چیە؟ بدي ما هرو زماني عربي، أم كي زماني عربي دان كده، أم كي ساكن عربي كي رندو، إيه أري. ضعيفة وياك نزون، أم كي ساكن إيه كي. مرحبا. ساك بدي ما كي تشوف بي. ايه جمعات، أدم ايه جمعات. ايه. ايه جمعات عربية، ايه جمعات. ايه كيفكم؟ شو اخباركم؟ شو في ما في؟ الحمد لله، انت كيفك؟ متابعينك الحلوين كيفهم؟ الحمد لله، بيسلموا عليكي. ايه تسلمي لي روحي. اولادهم ببوسوا ايدك. لك يبوسوا ايد الله. عم صعيب بيحكي عربي كثير. فاطمة عم بحكي معك. الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. ايمان شلونك؟ الحمد لله، انت الحمد لله. ما بيعرفوا غير هلا شو بتحكي عربي على السوا؟ تعلمي، ما هوش صعب يعني. انت بتعرفي على السوا؟ لا ولا ما بعرف انا. ولا عادي، هذا عادي. هاي ولا يعني برية، يعني برية. مو ايه. تبعت المدارس يعني، من عندها متعلمة التلفزيون. من تليفون، من باب الحارة. بس من كثر ما بتفرج على باب الحارة بتعلم منهم يعني. ايه منيح. بنسى شيء بتفرج باب الحارة. بنسى. انت فاطمة وين تعلمتي؟ بالمدرسة. بالمدرسة؟ وقت كنا ناس الصبر فسد علي على شغله. ايه كمان شو فسد عليك؟ عليك. يعني شيء يعني بايخ يعني هيك. بس اكل قتله يا محمد. كامولي كان عم ياكل. فسد علي بشغله. لا لا فاطمة كانت انا. يا متابعيني، اكلت تفاحة بالمدرسة بالصف. كامولي كمان، كامولي لا لا خليه كمان يقول. ضحك علي، ضحك علي ما جاوبته. عصبت، رحت عند الاستاذ قلت له انا كمان عم يضحك علي، الاستاذ اجى ضرب كمان. بس فاطمة حكى نصه، نص الثاني يعيفوا لبعدين. على الجزء الثاني. هي ما حكى كثير لانه. لا فاطمة كانت عم تاكل تفاح، كامولي قال ان شاء الله سم الهاري. لا غير شيء، كلمة عادية يعني. ليش احسن منك لأنه بعرف، كان بحكي تركي كثير. كامولي انت بالورشة كثير عم تحكي مع رفقاتك العرب. لأنه هذا عم يحكي بالتركي مو بالعربي. اكثر شيء بالتركي عم يحكي. يعني مو بس هو على طول بالشغل. بالعطول شغل، ايه نحكي كردي بالشغل. رفقاتك كله عربي. عم بعلمهم كردي. صحتين وهنا. هاي بدها ياكل كت وشيء. برجر رمزي. اهلا عمو رمزي، كيفك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. هلا وسهلا. مريومة. هاي سوسي، كيفك؟ شو اخبارك؟ والله الحمد لله، انت كيفك؟ الحمد لله، نشكر ربنا. لك شكرا خجلتوني. لا لا اليوم طلع حلوة ما شاء الله. تسلمي عيونك الحلوين. قبل هالثياب. بدكم تفضحوني بهالفيديو؟ ليش؟ عربي ضعيف تامو. تمام، مشان تتعلمي على السوا. عربيتنا كلياتنا ضعيف، مو بس انت. تقريبا صار 10 سنوات ماني حكي بالعربي. انا عندي جامن، انتوا عربيتكم اكثر مني يعني، انا شروي غروي عم بحكي. يعني عم تخصي حالك. اي والله شروي غروي. حالك بكفي بوفي. ايه. شيرين انت شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ شو في ما في؟ انت لبسك حلو بس الكنزة اللي فوق مو حلو حبيبتي، طلعي. احكي مع شيرين، شيرين حابة يحكي بالعربي شوي. خليها تحكي، مين ماسكها؟ شو بدي احكي يعني؟ احكي يعني ايش في، ايش في ما في؟ ما في شيء. ياي لبسكم مثل بعض. شاري ايش عم تساوي؟ والله عم بعطي حليب لأنس. عم ترضعيه. مالفا انت شلونك لك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ شو في ما في؟ ما في شيء، ايش في؟ حامي انت شلونك؟ سوبر ما شاء الله. شو هالحلاوة؟ والله من عمك على طول حلو ما شاء الله. كلك ذوق. شاري تبرشبي. اكل شاري جوعانة انت. عم باكل بطاطا. صحة وهنا، صحة وهنا. تفضلوا. تسلمي. اهلا عمتي نظيفة، كيفك؟ اهلين فيكي يا مالفا، اهلين فيكي. والله اليوم جايين على حفلة دجلة. اهري. حفلة القناة، والله دجلة. انا ورا كاميرا عم اقول اري. عربي. والله اليوم يعني اليوم عم تحكوا بالعربي؟ اري والله. يا عمتي كثير ما بتعرف تحكي بالعربي. والله كلياتنا ما بنعرف نحكي عربي، بس عم نمشي حالنا. يعني عم نمشي حالنا. الحمد لله. ايش بدك تنزلي فيديو؟ والله يمكن اليوم ما في عنا فيديو. والله. ان شاء الله بكره. ان شاء الله نحن كمان اليوم عندنا ننزل يوم الاحد. صار يومين ثلاثة ما عندنا مشاهدات، صفر. والله. والله. الحمد لله. الحمد لله كمان الحمد لله. اليوم هذول عم يحكوا بالعربي. عم نحكي اليوم بالعربي. جوان بيعرف يحكي بالعربي؟ لك هاد جوان بلبل عم يحكي بيعرف يحكي بالعربي. هذا كله. الحمد لله. ايه كيفك؟ شو اخبارك؟ شو في ما في؟ والله ما في شيء. شو متابعينا فضيلة وفاطمة عم يصوروا تيك توك. شو عم تسوي خالجو؟ شو بدي اسوي؟ هيك واقفين عم بطلع على هدول. ايه منيح. عم بستنى هدول. ايه. وانا كمان عم بحط عم بسوي فيديو على تيك توك. ايوه. حتى لا تصوري اجري. لا لا ما عم صور اجرك. هدول اليوم صايرين توأم كده. انا فيديو عربي ها. ايه فادو؟ عربي كثير. كيفك؟ شو عم تساوي؟ والله عم صور تيك توك. هاي قيزو، ايش هالحلاوة؟ ما شاء الله ما شاء الله. ايه كيفك؟ عم اليوم يوم كامل عربي، ما بصير تحكي كردي. ليش ما قلتي؟ ما قلتي انت؟ ايه. ايه ايش في ايش ما في؟ والله شو راح يكون؟ والله ما في شيء. الحفلة؟ والله كان بجنن. ايه والله انا رجلي وجعوني من هاي الدبكة والرقص. لا. كان شنو بدي بدي شو يا عرض؟ بدي شو عرض نمز بدي. داري. فقوري. عم نحكي عربي اليوم. إيه حبيبتي والله أنا بعتذر بس أنا ما بعرف أحكي بالعربي كثير، يعني لا تواخذوني. مرتي عربيتها ضعيفة. إيه لا ما شاء الله ما عم تحكي منيح. بس حكي بالعربي ضعيفة كثير. معلش. بالعربي؟ ايه شلونكم؟ كيف صحتكم؟ ايش اخباركم؟ الحمد لله. والله والله شو رح يكون؟ ما في شيء. يا عمو ابراهيم شو في ما في؟ والله ما في شيء، ما في كل شيء كله خير. ان شاء الله خير. الحمد لله. تفضلوا تاكلوا معنا، تفضلوا. صحتين وهنا. عمو فهيم. عمو فهيم ما بيحسن لا يحكي بالعربي ولا بالكردي ولا بالتركي، ليش؟ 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 يعطيك العافية أصدر. إن شاء الله بالتوفيق ونجاح لقناتكم، وفضلوا شكرا معنا ونقتل داعش معنا. توفيق نجاح للكل. إبراهيم شو عم تساوي؟ ايش بدي اسوي؟ سمعت انه عربيتك كتير كتير منيح بلبل يعني. دواد حمودة انت؟ حمودة بيعرفها يعني اكثر اكثر شيء، حمودة بيعرفها. احكي اشوف شوفي ما في، كيفك؟ كيف صحتك؟ والله الحمد لله. الحمد لله، بس الحمد لله. كل اللي حكيته كله طلع منك الحمد لله. ما عم بحكي مع المتابعين انا. ماما بس جاء عم تقول انتم كيفكم شو اخباركم، مسوي حالها عربيتها بلبل. ايه انا بلبل ما شاء الله. لا يعني انا كمان ما بعرف. انا مو بلبل، انا خضريه. انا ضيعتي بلبل وعربيتي كمان بلبل الحمد لله. اري واحد يطلع فيني ويطلع على عربيتي بيعرفني انا من بلبل. نا نا عم يقول وانا عم ترجم. اليوم ما شاء الله طلع قمر. ايه عيونك الحلوين. اي تسلمي حبيبتي، يقبشني. الله يسلمك. يقبشني. لا اليوم طلع حلوة بتجنني. والله تسلمي حبيبتي، خاصة هالشعرات. اي والله. اي والله. هاي عمي كيفك؟ شو عم تساوي؟ قلنا اليوم يوم كامل نحكي بالعربي. ايه لا انت عم تشتغل بالورشة، عندك رفقات كتير. الحمد لله ابن عمتي، انت شلونك؟ شو في؟ شكر سوبر الحمد لله. ايش في ايش ما في عندك هون وهونيك على السطوح تحت السطوح؟ والله ما في شيء. فوق السطوح ولا تحت السطوح. ما في شيء. ما في شيء. الحمد لله. اي والله. اليوم طالع بتجنن ما شاء الله. لكن دوم دوم هيك. ايه ابن عمي، ابن عمتي قصدي، ابن عمتي الدوم بجنن ما شاء الله عليك. شكرا. شكرا شكرا. لا لا ما شاء الله عليك. بس تعرف شو ما حلو عليك؟ مو عليك، وراك ما حلو بنوب. تعالي لهون، تعالي. هيك ما شاء الله. ما شاء الله. عمتي بريفان. حامي حامي عربي ما شاء الله منورة. منور بوجودك. خالتي منورة. ايش هذا؟ بنت عمتي دوم منورة. شوفي عمتي دوم منورة. بلا لحمة انت الحلا مو هيك؟ عم تقول يعني عم بيقولوا اليوم بتحكوا بالعربي، بس انا عربيتي كثير ضعيفة ضعيفة كثير. والله كلياتنا عربيتنا ضعيفة. نحن اضيع، نحن اضعف. وانا مالي رايحة على المدرسة وهيك شيء، مشان هيك ما بعرف، بس رمزي بيحكي بلبل. بلبل. عن جد هلا بجي. ها ايبو، انا ايبو. هاي يا جماعة شلونكم؟ بابا بابا كوش تشيك. ايش كنت عم تحكي على ايش رمزي؟ لك هي مرة عم بدي احكي يعني يوم كامل بالعربي، قلت لها عربيتي ضعيفة شوي. لعيونك طالع عندي عربي تركي كردي ايش يعني عن جد؟ روح عند رمزي، رمزي عربيته احسن مني، انا ما بعرف، بعدين متابعيني رح يضحكوا علي. طالما هذا انا بعرف. انت دارس للصف السادس، انا مالي دارسه ولا. عن جد انت مالك دارسه؟ لا حول ولا قوة الا بالله. بريفان 7 سنين راح على الصف الاولى. لا والله ما رحت. ان شاء الله ان شاء الله انت كمان تتعلمي. ان شاء الله. بس لا لا من جديد عم تعلم العربي وحتى الكتابة والقراءة كمان. إيه بس بخلص حالي. كمان كويس. عمي محمد كيفك؟ الحمد لله. عربي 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 الحمد لله رب العالمين. عم نشوي لحمه باركين بالحديقه حشين وادي. شهيتوني. لك تفضلي تفضلي. صحتين وهنا. تفضلي. لا والله صحتين وهنا. معنا سلامه. ايه الجماعة حلوين. ايه يا جماعة حلوين. شو في ما في؟ ايه شو رايكم بالحفلة دجلة؟ ها والله حلو، فرحنا شوي، رقصنا شوي، مو هيك فاطمة؟ ايه فاطمة كثير فرحت كثير والله، اجت ما اجت عم ترقص لاخر عم تضحك. فاطمة ما كانت مبسوطة بقى. ايه هيك يعني انا مضحك عليها، عم تضحك علي، ما كان الي حيل هيك ارقص وهيك. انا قلت لها فاطمة يعني شلون انا اليوم ضغطي كان نازل، قلت لها لا فاطمة ضغطي كمان نازل. الي كانه هيك ما بحسن ارفع ايدي هيك والله. إيه انا كمان كان صار معي هيك بالزور، يعني مشان خاطر دجلة رقصت. ايه وانا كمان هيك والله، ها مشان خاطر دجلة رقصت شوي. ايه انا كمان والله انا انا وياكي مثل بعض. ايوه انا مو مشان خاطر حدا، انا مشان خاطري رقصت انا. ايه والله. ايه فاضلة تعي هون، شلون كانت حفلة؟ حلوة كثير. حلوة كثير، عم تصورينا؟ انا اتشارككم group. ايوه تعي تعي اعطينا رايك على الكاميرا، شلون كان الحفلة؟ والله حفلة عجبني حلو، انا كان هلا بالساحة ما في اولاد كثير وهيك، فكان كله نظيف ورقص حلو، بس اغاني ما عجبني كثير، اغاني ما يعرفوا. اهم فاضلة اهم شيء اولاد ما يكونوا، ما يكون في اولاد، يكون الحفلة نظامي، بس في اولاد بخربوا الحفلة. والاغاني دي جي ما كان منيح، بس انا بحط اغاني بالمونتاج بصير حلو. لا حفلة، اي والله حفلة كانت وانا كنت صايرة حلوة. انت من اول حلوة. تسلمي والله. يعني على الكاميرا ثيابك طالعين حلوين، بس على الحقيقة ما كان حلوين، بس على الكاميرا طالع حلو والله. ده اهم شيء على الكاميرا. ما لك فاطمة شو ما تلبس بقلبها. ما فهمتي علي، هيك على الطبيعة عادي ضعفانة فيها، بس على الكاميرا عم بطلع على لا حلو. إيه هلا انتم بتقولوا انا ضعيفة، بس في متابعين بحبوا جسمي كثير. لا جسمك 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 يعني مثل هي يابانيين صينيين بيشبهوا هذولين. ايه والله. انت حكيتي مع خديجة بالعربي؟ ايه شو حكيت؟ خديجة تعي شوي. ايه في هون عالم كثير بدي اعيط، يعني بدي اعيط. ايه ايش في ما في مشدك شنو؟ احكي بالعربي. ليه؟ فيديو بالعربي يعني؟ ايه فيديو بالعربي. بدي يلا عشان كورة عربي خشفكم. لا ما بصير تحكي بالكردي. بدي افهم شو عم تاكلي. مشان كل يوم عم تحلي زيادة، تحلي زيادة، مو هيك يا جماعة؟ انا كمان يعني عربيتي مو كويسة. شو عم شو عم باكل؟ عم بحلى. عم تحلي كثير يوم بعد يوم. فضيلة مو هيك يعني؟ ايه ايه عم تحلى، لأنا عم كل يوم عم بحلى اكثر يعني. ايه. كل يوم عم بسعى لهيك. يعني من زعل عم تحلي؟ ايه الزعل عم الله لا الله لا يطعمي حدا هالزعل. ابني مو عندي، جوزي مو عندي. إذا ابنك مو عندك، جوزك مو عندك، عم تحلي كل يوم بعد يوم. ما بعرف. إذا جوزك وابنك عندك شو بدك تصيري لك؟ تصيري ملكة جمال لك. ما بعرف. والله إذا جوزك مو عندك، ابنك مو عندك، زعلانة عم تحلي. ما عم باكل شيء، بالعكس عم بزعل. أكيد عم تعب حالها، مشان هيك عم تحلي زيادة. بجوز هلا عم بساوي ريجيم لأنه. والله يعني عم حس حالي يعني عم بطلع عليكي من كل حفلات، يعني حتى حفلة هذا عيد ميلاد فضيلة وحفلة ما بعرف مين، كان هدول غربة غريبين، كنتي أحلى وحدة. وبالحفلة هذا عيد ميلاد فضيلة كمان. واليوم اليوم اليوم أنا حلوة. نعم كمان حلوة، يعني ما فهمتي علي. يعني هي عندها 4 أولاد، 5 أولاد، انت لساتك صبية صغيرة يعني من هالشيء. إيه صح، بس نحن عائلتنا يعني نحن نوع عائلتنا كل ما نكبر بنصير احلى. هلا عمتي ما شاء الله عمرها شقد كبير. أيوة. وكل ما عم تكبر عم تصير احلى وعم تبين صبية كان عمرها 20 سنة. نحن نوع عائلتنا هيك، يعني كل ما نكبر بنصير احلى. فضيلة ما ضل حدا غير.